عسلامة عسلامة الناس الكل. اليوم جبت لكم recette génoise ساهلة وبنينة على الاخر. ايا قوموا نحضروا مع بعضنا. حاجتنا ب6 كعبات عظم، sachet خميرة متاع جاتو، وزوز سكر vanille، 200 غرام سكر عادي، و150 غرام فرينة. نحيو الاصفر والابيض كل واحد وحده. وحاجتنا 50 مليلتر ماء و50 مليلتر زيت، 50 مليلتر ماء و50 مليلتر زيت. توا نحيو الاصفر وحده والابيض وحده باش نطلعوا مع بعضنا الميرانج اللي هو الابيض، نطلعوه بالشطر كمية السكر. يلزمو يطلع بالقدا، وشوية ملح باش هكاك يساعد في انه هو يطلع الابيض نتاعنا بالقدا بالقدا. بالحق يلزمو يطلع، ما كانش الجنواز نتاعكم راهي ما تنجح لكمش. يلزم الابيض، وسعوا بالكم بالقدا بالقدا، يلزمو بالحق يطلع. اذا كان حسيتوه ما طلعش تنجموا تزيدوها عصره قارص صغيره. هذه astuce نعطيها لكم باش هكاكا يساعد انه يطلع هكا كيما شفتوه. voilà، هكا كيما المنقار نتاع العصفور هكا يقف، ريتوه هكاك، اعرفوه راهو يطلع. توا نتعداو للاصفر نتاعنا. نركضوا الاصفر نتاعنا مع شطر كمية السكر اللي قعدت لين يتضاعف الحجم نتاعو، يولي هكاك ابيض تحسوه. نزيدوه الزيت والماء، 50 مليلتر زيت، 50 مليلتر ماء، ونزيدوه الفارينة بشوية بشوية مع الخميرة. البنات، الجنواز هذه ناجحة 100% وتنجح لكم بالحق في أي حاجة تحبوا تعملوها. تنجموا مثلا تزيدوه كاكاو وتولي لكم مثلا لونها شوكولا، وتنجموا تعملوا طبقات زادة. بالحق ناجحة 100% الجنواز هذه. كيما شفتوا توا هبط على الجناب هذاك، باش نزيد توا الابيض نتاع العظمة نتاعي بشوية بشويه. ما تخافوش منه، ديما كي يبدا الابيض طالع معناتها راهو ما تخافوش منه، ما يتيحش بسهوله. donc ديما هكاكا على جناب وفي الوسط، على جناب وفي الوسط، تدوروا بالطريقة هذيك لين تكملوا الكمية الابيض الكل اللي معاكم. توا جبنا الطبق نتاعنا اللي باش نحطو فيه. انا عملت فيه هذا نتاع التشيز كيك المدور، انتم تنجموا تعملوا في المربع، في المدور. المهم تردوا بالكم معناتها تحطوا ال papier cuisson، تدهنوا بالزبده بالقدا باش ما يلصقلكمش، وتحطوا في ال four على 180 درجه. ما يبطاش البنات، حكاية 20 دقيقة يكون حاضر. تشوفوا انتم، تبعوه، عسوا عليه، كي تشوفوه تنفخ طلع وحمار، تحطوا فيه السكينة تلقاوها معناتها شايحه، اعرفوه راهو الجنواز نتاعكم حضرت. هاكا كيما هكاكا تنجموا تضربوه شوية هكا باش يطلع الفقاعات نتاعو. voilà، نتعداو لكريمة الزبدة. البنات، فما برشا انواع نتاع كريمة الزبدة. اليوم انا مع باش نعمل كريمة الزبدة اللي عادية. خذيت 250 غرام زبدة، خذيت واحدة ماسكاربون صغيرة ومعاها ال praliné اللي قعد لي من المرة الاخرى، ومعاهم شحور اللي قعد لي من المرة الاخرى حطيت منه مغرفة، وتعملوا كريمة الزبدة نتاعكم. معناتها تنجموا تعملوا زاده crème chantilly في الوسط، تنجموا تعملوا chocolat ganache au chocolat، تعملوا لكم حرية الاختيار. انا عملت كريمة الزبدة هذه، زدتها شوية كريمة الخفق هذيك باش هكاك تولي لي معناتها هكا شوية طرية، شوية crémeuse. المهم توا خرجت الجنواز نتاعي كيما تشوفوا. voilà، ما لصقتش جملة واحده، شفتوها كيف. bon، انا حسيتها حمرت لي شوية من الفوق، ما مش مشكلة راهو، معناتها ça va، باهي طايبه هكاكا، ما فما حتى مشكله. شوفوها البنات كيفاش خفيفة على الاخر. وريتوا الطبق نتاع الدورة نتاعي انا اللي عملت فيه الطبق راهو كبير، معناتها كان تعملوه في الاصغر تنفخ لكم اكثر. تردوا بالكم، معناتها يلزم بالحق يكون عالي الطبق باش ما تتيح لكمش على جناب وتفسد لكم. يلزم الطبق نتاعكم يكون عالي. voilà، توا باش نقصها. انا حطيتها على ال support هذاك نتاع ال micro-ondes باش يجيني القصان اسهل. كيما تشوفوا هوا حطيتها وسهلة في القصان. يلزمكم سكينة كبيره، معناتها سكينة كبيرة باش تعاونكم. sinon حطوا، فما astuce يعملوها برشا، يحطوا العوده على جنب ويقمروا بهم وبعد يقصوا بشوية بشويه، زاده تنجم تنجح لكم. voilà، انا كنت نجم نقصها على 3، ما اخترت اني نقصها على 2 يكفي، معناتها ما. معناتها اخترت لكم بالحق اسهل طريقه واسهل جينواز و بتاع فيسع فيسع لف لف، والله ما شدتنيش حتى حكاية ساعة من زمان، الكل في الكل، بالتطيب، بالمونتاج، بكل شيء ما شدتنيش ساعه. شفتوا من داخل كيفاش طرية وكيفاش بالحق ظاهره، معناتها التصويره تحكي وحدها من غير ما نتكلم. شوية الشحور هذاك خففته شوية وسقيت بيه، معناتها تسقيوها باش تجيكم من داخل ماهيش شايحه. هذيا مش كيما ال dacquoise، هذه تتسقى. voilà، نجمو تعملوا كاس ماء وتحطوا فيه مغرفه سكر وتخلطوا بالقدا وتسقيو بيه، معناتها sinon تنجمو تسقيو، مش حاجة صعيبه، فهمتوا؟ توا حطيت كريمة الزبدة متاعي من الوسط. انا ما اخترتش اليوم، اخترت اني ما نحط حتى شيء بالحق، juste كريمة الزبدة اكاهو. ما حبيتش نحط لا فاكهة لا حتى شيء، حبيتها تجي سهلة وخفيفة معناتها وبنينه، بالحق بنينه. البنات جربوها، واللي يجربها ينجم يكتب لي في ال commentaire ولا يعطيني رايو. من الفوق عملت ال crème chantilly، من الوسط عملت كريمة الزبدة ومن فوق اخترت اني نعمل ال crème chantilly. نحس هو ال crème chantilly مع الجينواز بالحق تجي خفيفة وتجي بنينة، en plus ماهوش حلو برشا ال crème chantilly، معناتها مش ما تجيش كلها الكل في الكل كريمة زبدة تولي قوية برشا الجاتو. انا حبيته بالحق خفيف، donc اكتفيت اني نحط كريمة الزبدة من الوسط اكاهو ومن برا نعمل crème chantilly تجي اخف معناتها، فهمتوا؟ حتى على الصغار زاده باش ياكلوا منها. تعرفوا الصغار يحبوا اكثر crème chantilly. voilà، هاي قاعدة نزين ونوسع في بالي. كان حاجة ما فهمتوهاش تنجموا تكتبوا لي نفسر لكم معناتها بالضبط ولا تستويوها بالقدا. والتزيين هذاك على كيفكم. انا اليوم عرجت شوية لوز وكسرته بالمهراس، دشدشته معناتها شوية بالمهراس وحطيته من الفوق، ومن الجناب عملت شوكولا مهروشه، تتباع مهروشه حاضره معناتها، عملتها من الجناب. كيما شفتوا حطيت كعبات فريرو روشيه زينت بهم. كل واحد يزين كيما هو يحب. انا برشا يعجبني الفريرو روشيه في التزيين، نحسه يعطي فخامة للجاتو ويعطي وهرة معناتها. الوردات هذوكم البنات تشريو معناتها ورد artificiel من اي بلاصة وتنحيو الوردات اللي فيه وتزينوا بهم، معناتها انا هكاكا شنو نعمل، فهمتوا؟ توا حبيت نقص لكم باش تشوفوا الجينواز من داخل، تخليوها تبرد ومن بعد تقصوها. انا ما استنيتهاش حتى لين تبرد، قصيت direct باش نوريكم البنة. بالحق البنة بنة بنة ما شاء الله، جربوها بالحق ما كومش باش تندموا حتى طرف. كما تشوفوا قاعدة نغري فيكم. توا نقصوا باش نوريكم من داخل كيفاش. شفتوا خفيفة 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 على الاخر وذوب في الفم، وبالحق بنة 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 وسهلة كيما شفتوا، ما تتكلفش برشا، وانتم ليكم حرية الاختيار في التزيين، والجينواز ناجحة 100%. عايشكم البنات، تبعوني، شجعوني، اعملوا لي abonner، تنجموا تبعثوا الفيديو لصاحباتكم يعملوا لي abonner باش انا هكاكا نولي نهبط لكم اكثر روسيتات. و voilà، bye bye، بسلامه.